رجعت لمدينتي القديمة سان فرانسيسكو. هي سان فرانسيسكو والباب الضبابة كطيح. واه على حالة خويا. لوس انجلوس سخونية عندنا تما، كاين عندنا الحلاوة ديال الحياة. وهنا معاك كتدخل مع خاصك تلبس الجاكيطة. شدني واحد الوجع ديال البرد، قتلني الوجع. ها سان فرانسيسكو خوتي، ما جيتش ليها من 2023. هاد البلاصة كانت خانزه بال homeless، نقاوهم. Civic Center هادي اخويا عندهم البرد بزاف. لوس انجلوس الحلاوة، سخون الحال في لوس انجلوس. عرفات اخونا كتيجيني داك الشيء في شكال، تبقى نتصور معاهم. كتجي في الاول كتكون ملهوم. اخونا غادي راجع والله الا صميت. نشوفوا الاجواء بالليل كي دايرة. انا ما حلوش نطلع نجيب بيكولو نجيب بيتزا. مشكلة عندي. ويلي باقي غنوصل انا، فهمني البرد. الريحة مازال ما شميتهاش، ريحتهم هما. تيباتو في الزنقة، تيباتو معوجين اصاحبي. باز لهم. وحنا شو دابا نص ساعة ما قديناش نصبروا في الزنقة، قتلنا البرد. هما كيباتو هنا. ها هما شتيو. العادة. هذه هي الحياة. عاد خوتنا عم تيقلبوا. هذا الجامع طالع دابا مع جونز. يا الايامات، نتفكر اياماتي فاش جيت لسان فرانسيسكو، كنت كندير الديليفري بيكالا بسكوتر، شوية بالموطور، شوية زدنا درناها بيكالا، درناها بالطوموبيل. ادي دوزنا ايامات. الحياة هي كيفاش كاع يحل لك الباب. ها هو ال boyfriend، ها هما شتيهم. ها دخلوا دوك بيكالات خضرين كاع ما كاينوش، شتو ديال لايم. كيضربوا شي حاجة دابا. اش كيضربوا؟ راه كيضربوا داكشي اللي كيضربوا كاع الناس. كيفاش كاع الناس كيضربوا البيضة، تيسخنوها في ديك القريعه صغيرة وتيشموها. كيضربوا شي حاجة. وعاد زيد على لا حتى الدعوة كاين عندهم ثقيل خاوية، ما عندهمش touriste. كانت كتكون عامة. ها شميت ريحه الخنزير. انا خرجت. The main food اللي غناكل هاد اليومين بيتزا و chicken برياني. نضربو بيتزا اليوم، chicken برياني غدا. مازال الدعوة كيما هي يا خاي، حتى حاجة ما تبدلات. خدمة هنا عندهم سان فرانسيسكو غزاية. نشوفو DoorDash. عاد تنتيستي DoorDash ديال ليها busy. ها انت خير busy، عندهم الدعوة هنا. اللي مبغاش يخدمها فلوس موجودة. باقيين عندي les apps كاملين، واخا ما كنديليفريش باقيين عندي. غنشوف شي تجينا شي order. يلا ها اليس مع جونز. كنت ساكن لهيه، كنت ساكن في داك ال building، راه باقا نفس الدعوة نفس ال homeless. ها هي ديك اللعيبة ديال داك الطوموبيل. حقا انا خاصني نزيد نطلع. نطلع bloc واحد اخر، غنمشي عند صاحبي amigo ملي كنت كنتقدى الخضره. هذا يقلع عليا. الله اكبر، تهبس تهبس التليفون، تهبس التليفون على بونت. كاين هاد فلافل سيتي، اللي جا سان فرانسيسكو ما عمرو تا هو جرب الماكله. هما عندهم مخلطه ما بين يمكن باكستان والهنود. حلالتهم عندهم دوك les plats مزيانين اللي بغا يتيستي. الو اخي، مازال هي ما توزع. حليت ال app شي دقيقة دابا، حتى شي order ما كاين، ولكن راه شي سان فرانسيسكو راه خاويه، كتصفر باقا ريحه homeless يا خاي، حاشاكم، وداك ريحه البول وريحه اللعيبة ديالهم اللي كيديروا في الزنقه. اما زال ديك الريحة يا اخي قاصحه، الريحة ما شميتهاش انا، عرفتي مفوكاش. باقا الدعوة موسخه يا خاو. نلقاو هاد الجوايه اللي فيهم لوطيلات بحال هنا، ما نلقاو والو. شو الدعوة كيدير؟ ويلي على الريحه، ما نعاودش ليكم. الحمد لله، والله حنا كاين في واحد النعمة كبر عليها. تخيل تبات في الزنقة نهار واحد. انا في اوفاري مازال عاقل اخي، ما انا مازال عاقل. زنقه بزنقه، دب بدب، زنقه زنقه. ما عرفتش واش ندير لكم story ولا كندير لكم vlog، راه غادي وداوي وصافي. حتى المونتاج يمكن ما نمونطيش كاع. سان فرانسيسكو كنتي تسكن ما خاصكش تسكن في هاد البلايص ديال ال downtown بالضبط. اول حاجة، اول مشكل هو ال parking، ما غتلقاهش. ثاني حاجة هي الكرا غالي. ثالث حاجة هي ال homeless والوسخ. هذا هما ثلاثة الحوايج اللي ما غاديش يعجبوك هنا في ال downtown. فتي ال downtown غتلقى ال parking، غتلقى النقا، وغتلقى الكرا زوين، غالي شوية، رخيص، معتدل، ولكني غتعيش نقي. هذا ما كان. دابا انا غادي هكا بيدي دير بردو، الله يدي بردو. عايش اللي بغى بيتزا مزيانه في سان فرانسيسكو يجي عند هذا، هو مولاي الجزائري، خوتنا الجزائر. هادي بيبروني، هادي chicken barbecue. السلام عليكم. عندهم هذيك الصلاة. صديقي، واش راك؟ هيا مزيان، بخير، هيا صحة. كومونديت medium chicken veggie. طب لي على ال chicken pizza كي دايرة يا خويا؟ شحال وحده صاحبي هكذا؟ لا لا، انا دومونديت ديالي بوحدي. واش دومونديت؟ واش medium. هذه نص chicken نص veggie. يا. هاي صح. عيط في التليفون ولا؟ عيط في التليفون. لا ولكن هذه ماشي بحال الاخرى. كومونديت فاش صونيت لهم قلت لهم chicken نص chicken نص veggie، وهذيك ال chicken سميتها، هذيك اللي كتعجبني انا سميتها chicken روما، وهما داروا لي ال chicken العادية. نضرب لكم الكاميرا سوا شنو كاين. ابي عشري هاي. Excuse me, excuse me, excuse me. هاد الطريق راه نضرب امك. جا السبب ديالها، شكون هو السبب ديالها؟ قلت لك فاش صونيت لهم جاوبني واحد المكسيكي، هذاك نص chicken نص veggie، وهذيك اللي باغي انا سميتها chicken روما، كيديروا لك فيها، تيديروا لها خدمة ديالها بوحدها. 21. هانيه، ماشي مشكل، حيت انا ما قلتش ليه chicken روما، قلت ليه غير chicken. السلام عليكم، صباح الخير. بلاتي نوريكم الحطه، بلاتي لا نوريكم الحطه. انا اخوت، هاي كي جاتكم الحطه، وغندخلوا عاوتاني لل fan zone وغنحيدوا هذا، نبقاو بال tenue. على عاوتاني سان فرانسيسكو، نمشيو نفطرو دابا. روليكس اخاي، روليكس ديا. خليكم معانا، نمشيو نشوفو فين نفطرو. شي شميشة ناضية. هذا هو ال main street ديالهم، ال main street ديال سان فرانسيسكو، سميتو Market Street. تيديك ال Piers وهنا كيديك ال South. هي سان فرانسيسكو هي الصباح، من الصباح حتى ل4 العشية، صافي. 4 العشية كيولي فيها الباب. كيف تمشي؟ مارك، هذاك الشارع الكبير اللي فيه. ها هي كافي، يمكن دي كافي، ما قلت. ها هي جات. هذا ماشي كاس، هذا راه طاس اخوتي، هذا راه طاس. يا حقا مسو زوين كاع. ما درتي التصويره الصباحيه. سي انا ولد هنا. I born and raised here in San Francisco. علاش ما خبركش؟ خرج عليا. داكشي تيجي spontané. اسكت اسكت، ما تبقاش تهضر. مع دابا انايا دابا دويت بالعربيه، داكشي علاش. تقدر تهضر بشويه؟ ويلي ما ديك يتحمس داك. ايوا خوتي، هذا هو الفطور ديالنا اليوم. كافي راه شربت من هذاك الشيء، قلبي عواج. الفطور ديال المدام بيض، waffles. Thank you. دابا القهوة بردات، باش كنزيد فيها السكر وكنحركها كتزيد تبرد. التوست عندهم قداش؟ قهوة صغيرة تكون concentrée احسن من هذا شي. هما اللي انا وليت بكره بتعجل. دير لي ربيع flower. هاد خوتنا الاسيويين كياكلوا كلشي. بسم الله. البيض ما فيهش ديك الريحة زوين، عرفت ديك الريحة ديال البيض كاينه شوية. Look who's coming. سيس باركر كتحترم القوانين. صبر، سير طلع. ويلي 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 على الجلد ديالي اللي هو. ايوا يا خوتي. Street. Please make sure your seatbelt is fastened. Yeah, For it's any fastened. questions, press the support button انت to speak اخوت with a انا support راكب agent. وايمو. انت دابا غادي مزيره. So keep your seatbelt properly fastened and your seat upright. عاد ديال ديك. If you're traveling with little ones, Press the support button. انت to speak الخوت with a انا support راكب agent. وايمو. انت دابا غادي مزيره، So keep غنشوفو your كيدير seatbelt معاها. properly fastened. شتي التكنولوجيا فين وصلت. انا راكب بوحدي. غادي، مادام لور حتى واحد ما سايق بينا. But our microphones are هي راه قديمة في سان فرانسيسكو. or activate them. تقريبا بداوها في 2020 تيستيوها، وبدات خدامه بوحدها في 2022 23. If you keep, عاد كتاب لينا نركبوا فيها اليوم. that means a car or 15 دولار، رخيصه. وفي اوبر لقيتها مايل ونص. emergency. Please keep your seatbelt fastened مايل ونص and في remain اوبر 12 دولار، يعني هذه غلا، ولكن هذه confort. We'll connect with you. ماشي اوبر اكس. يلا ويمو، زعمي زعمي، الله يتزعمات بالله. كنا وشفنا حتى واحد ما صايق. شكون قال واحد الوقت طوموبيلات اللي تسوق بوحدها؟ اللعيبه بحال تاع اسلام. I think it's time to let قربنا نوصلوا. Playlist ديالي ياك. على نبي، على نبي. وبديت من حاجة قاعد لعبة فيني فيني، لما تدري فيني فيك فيني، وقتي ماشي غالي عندي فيني، لو جيتيني البصمة تبقى تلفيني. جينا كتجيرو إذا ما طاتو ليا لا تعطاتو ليا. مزيكا. تسحب في بالي نسيت جناح قدامي ما طابتو. انا راسي per la vita كمان بلاصة. Si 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 si، ديما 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 المغرب، يا علي يا مغربية ويا ديمانية يا كلها بالنية عالمية. وانا بوي بسلامة اختي، غنتوحشوك. اه، هنا فين يتفرجوا؟ هنا فين يتفرجوا من صح دايما. يلا مشينا، bye bye. Thank you. كلشي يوقف النشيد. كلشي يغني. Great interception there. Knocking Kobe off the ball. After he was in that hard 50-50 collision in that sequence. وديما مغرب شا-لا-لا-لا-لا-لا-لا. وديما مغرب شا-لا-لا-لا-لا-لا-لا. ديما مغرب This French team is 185th game total. Scan the QR code on the screen for your global superior player of the match. وهذه هي النهاية، نفس السيناريو ديال 2002 2022، نفس السيناريو ديال 2022. ما عندنا ما نديرو. مبيوع ماتش مبيوع، لا والو، ما كاين حتى شي اخطاء. كنت دابا يلاه كنفيق بالفعل. معليش كتفيق، معليش كتفيق. منتخب خسرات. جينا دابا خدينا داكشي اللي خاصنا، خدينا اتاي عطريه، خدينا حلويات من واحد المغربي حيت ما عندناش ليه، وغنمشيو نمشيو نتغداو باكوان. انه الاكل الهندي الباكستاني. نضربو chicken برياني مع تيكا مسالا ونان، وكتاب لينا نزيدو نهار واحد اخر، نبقاو حتى الغدا. صافي كلها عقابي. هذه هي الاكلة المفضلة عندي انا، هي عند خوتنا هادو بالضبط، ماشي شي وحدين اخرين. عجبك هنايا هاد باكوان عندهم داكشي رخيص. دابا هاد ال chicken برياني 15 دولار، mango lassi جوج ليزي ولا ليسي ب10 دولار، نان 2.5، tandoori chicken breast 9 دولار. حتى ال tax عندهم قل، نقصوا لهم من ال tax. انا نوريكم ال plat فاش غيجي. ها انت، انا شنو قلت لك؟ هذا mango lassi، غتجيبهم هما والمعالق فورشيطات. شو ال chicken برياني عندهم كيدير ناضي. نان ها هي. اي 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 اي، اسمعني وتخيلي، ضربنا نورث كارولينا كاملة وضربنا LA كاملة وما عمري لقينا بحال هذا. فين لقيتيه؟ لا، ما كاينش الجوده. كاين ولكن ما كاينش الجوده. كاين وما كاينش الجودة وغالي، غلا من لا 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 لا. دابا شوية شويه. حار حار. دابا غادي ناري، علاش خديتي الدجاج ما تاكلش؟ انا اللي بغيت ندير. دابا بلي دابا على البلاكي داير زين حيت المنتخب خسران، donc خصنا نتهلاو في راسنا وناكلو مزيان. باش نكونوا واجدين هنا. نكونوا واجدين هنا ل 2023. حلاوه. محسن. انا غير كناكل، ما خاص غير الشبان. طبيعي طبيعي على قداش. تيدوب. طيب، كنا كنشجعوا منتخب. الساعة هما مجلجين ميتين. كيجيو حتى لفرنسا، كيديروا راسهم ما كيعرفوش يلعبوا كرة. كيتجلجوا. نفس السيناريو كل saison. التاريخ. من بعد ما كلينا وعدكنا، انا ما عنديش كرش راه حيت كليت، غنجيو نرتاحو شويه. هذا هو الركن اللي خلينا. نشوف هذه نسير نسي نعطي فيه الويفي، فيه ال climat، في هاد الإطلالة هذه ما كطلع على حتى شي حاجة في الحقيقة، كطلع على ديك الخربة، هذيك راه الخربة. نشوفو الجهة أخرى اش كطلع. واش تبارك الله قداش، حتى هو ما كيطلع على والو. زوين زوين، حسن ديال البارح. البارح خصينا واحد 20 دولار ما تعطيهاش فيه. والله الا خدينا البارح ب 87 ولا 90 دولار، حالتو ايامو هذا، ولكن كيكون عيان باش كتخسر هي كيجي ناضي.